وبه قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا مروان بن معاوية عن الأعمش عن ذر عن يسيع عن نعمان بن بشير رضي الله تعالى عنهم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الدعاء هو العبادة ثم قرأ وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وقد رواه منصور والأعمش عن ذر ولا نعرفه إلا من حديث ذر هو ذر بن عبد الله الحمداني ثقة والد عمر بن ذر. أحمد بن منيع مروان بن معاوية आमश ذر यसिया हजरत नुमान बिन बशीर रजी अल्लाह ताला अन्हुम से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दुआ ही तो इबादत है। फिर आपने ये आयत पढ़ी वक़ाल रब्बुकुम उदऊनी अस्तजिब लकुम इन्नल्लज़ीना यस्तकबिरूना अन इबादती सयदखुलून